السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة. خاوتنا طلبتوا منا بزاف les garde-robes وساعدناكم في les garde-robes وخلاصوا كاع. كي نقولوا خلاصوا كاع معناتها خلاصوا كاع، وحده ما بقاش. واش درنا؟ عاودنا حضرنا لكم les garde-robes. واحد هبلني على ال un mètre 20، راهي حاضره معنا في la couleur blanche. عندكم في ال trois portes، عندكم في ال deux portes الكبيره، في ال deux portes الصغيره، عندكم في les portes ouvrantes. هذا المرة خاوتنا عندكم trois portes في la couleur blanche. كاين بزاف les modèles يا خاوتي، même تاع 2 sur 2 و 3 sur 3 راهم حاضرين معانا. هكذا خاوتي نبداو بهاد la garde-robe اللي فيها 3 على 3. واش معناتها؟ 3 بيبان من هنايا coulissantes وثلاثة بيبان صغار ثاني من الاعلى ثاني coulissantes. خاوتنا نبداو ب les dimensions هما الصح. هذه راهي فيها 2 متر، هكا فيها 2 متر. شوفوا خاوتنا كيفاش مخدومة من فوق. نبداو من فوق، هاي ليكم خدمة صحيحه وخدمه finie. هذا l'espace كامل تستغلوه في العلو باش تعمروا حوايجكم والمستلزمات تاعكم. خاوتي السعر تاع هذا la garde-robe اللي راكم تلاحظوا فيها الان en bois rouge هو 6 ملايين و300، 6 مليون 300. فيها ثاني تحت خاوتي 3 tiroirs، خدمة تاعها بزاف هايلة، مخدومة flammée كما راكم تلاحظوا فيها. نروحوا لموديل واحد اخر، هذا نروحوا لهذا، ما نروحوا لهذا. هذه ثاني راهي 2 sur 2، فيها 2 portes coulissantes وبالمفتاح. هذه راهي فيها les clés. نسينا ما شفناش مع بعض المحتوى الداخلي تاع l'armoire هذيا. شوفوا واش فيها. عندكم فيها على اليمين des étagères كما راكم تلاحظوا، وعلى اليسار ثاني 3 étagères plus le bas، 4 طبقات. خدمة finie، خدمة ما شاء الله، والرايه ما كنتش تسمعوا فيها خاوتنا. عندكم في الوسط étagère و l'espace la tringle تاعكم هكذا. دوك نروحوا للثانيه. الثانية واش فيها؟ فيها ثاني الداخل تخبي صوالحك، وشوفوا المحتوى الداخلي تاعها. سمحوا لي راني وحدي نفتح، راني نغلق، راني ندير كلش. ها واش فيها؟ عندكم فيها 3 étagères plus le bas، 4 طبقات، séparation باش بال multipli. هام ليكم المفاتيح تاعها، هذا المفاتيح تاعها. فيها هذه يا خاوتنا فيها متر 20 متر 2 sur 2. السعر تاعها شوفوه مع بعض، السعر تاعها هو 4 ملايين و700، 4 مليون 700. فيها les tiroirs ثاني تحتها. عندكم هذا الموديل في la couleur blanche، هذا فخامة وهايل بزاف، هايل بزاف خاوتنا هذا الموديل. même ال motif تاعو بزاف هايل. سمحوا لي يتنقل بزاف، l'espace ما كاش من ندور. ها شوفوا كيفاش مخدومة، فيها زوج بلا زوج بيبان فوقا، وعندكم لهنايا زوج بيبان ثاني. هذه كلاسيك و moderne هايلة، même les poignées تاعها هايلين. تفضلوا خاوتي شوفوا المحتوى الداخلي تاعها. على اليمين والقسمه الثانية ما شاء الله. على اليمين عندكم فيها étagère ب le chant بالالومنيوم، وعندكم تحت ثاني فيها étagère واحد اخر plus un tiroir ما شاء الله، الله يبارك. وعندكم ثاني خاوتنا ايضا على اليسار، نكتشفوا راني نكتشف معاكم. على اليسار واش عندكم؟ عندكم 3 les étagères plus le bas تحتها لي راه بال multipli، حاجة très solide، واش يولوا 4 طبقات. خاوتنا نشوفوا السعر مع بعض. هذه 2 sur 2 في la couleur blanche اللي فيها 1 متر 50 متر 50، السعر تاعها هو 5 ملايين و200. خاوتنا نروحوا الموديل اخر، هذه تختلف عليهم كامل. علاه 6 ابواب مفتوحة، 6 portes ouvrantes، 6 ابواب مفتوحة خاوتنا. عندكم تحت فيها 3 tiroirs، 3 les tiroirs. نشوفوا على اليسار واش فيها. هام ليكم اللي بيبان يفتحوا بالمفاتح. على اليسار واش فيها؟ عندكم فيها 3 étagères plus le bas، 4 طبقات. نفس الشيء بالنسبة للجهة اليمين، نفس الشيء. هاي لكم جديدة، نفس الشيء نفس الشيء. هايكم la quincaillerie تاعها مزال جديد اخوتنا. وفي الوصف متابعينا الاوفياء عندكم étagère وهذا l'espace كامل la tringle تاعكم، خدمة bois rouge، خدمة finie، ونقرب لكم la finition وما نخافش متابعينا الاوفياء. نشكركم على اعجاباتكم، على تعليقاتكم، maximum de partage، كل واحد ان شاء الله يدير خزانه في دارو اللي عجباتو. راهم كاينين كامل الاذواق اللي تحبوهم باذن الله. هاي لكم خاوتي، هذه فيها 1 متر 20، متر وعشرين. متابعين تاعنا حبوها بزاف. هذه تاع ال M20 في la couleur blanche، هذه راهي كامل en bois هكا. هنا راه فيها un système de freinage، ها هكذا تنغلق تتجوى انت très bien، ما شاء الله ما شاء الله. راهي en bois rouge، كامل en bois خوتنا. هذه السعر تاعها هو 3 ملايين و900. شوفوا المحتوى الداخلي تاعها، هاوليكم المحتوى الداخلي. عندكم واحد، زوج، ثلاثة، أربعة les étagères plus le bas، خمس طبقات على اليمين. 1 متر 20 مقسومة très bien. ها على اليسار واش فيها؟ عندكم étagère، سمحوا لي نحاول دائما نقابلها، étagère وين دير la tringle تاعك plus étagère plus un tiroir. قسمة جد جد ذكية بسعر 3 ملايين و900. وعندكم ثاني le même modèle برك تتبدل la façade تاعو. هنا فيها les lames، هذه راهي في la couleur noire وفيها les lames. القسمة نفسها من الداخل متابعينا الاوفياء، 1 متر 20، السعر تاعها هو ثاني 3 ملايين و900. هاي يا خوتنا دوك نروحوا لهذه، تفضلوا شوفوها. هذه في ال trois portes، ثلاث ابواب منزلقه، هذه فيها 2 متر. عندكم خوتنا trois portes coulissantes. على اليسار واش فيها؟ على اليسار شوفوا la finition، التمسوا la finition. عندكم trois étagères plus le bas، شحال؟ اربع طبقات، ومن تحت خوتي عندكم trois tiroirs. على اليمين ثاني trois étagères plus le bas، اربع طبقات. دوك نشوفوا خوتي الوسط تاعها. في الوسط تاعها هنا تجيكم étagère، هنا كاينه étagère plus l'espace la tringle تاعكم plus le bas تحتها هكذا خوتي. نروحوا ثاني متابعينا الاوفياء لهذا le modèle اللي فيه 1 متر 60. قلت لكم prix تاع هذا البيض، انا ما قلت لكمش دير 5 ملايين و200، هذه دير 5 و200 باش الاسعار كامل يكونوا في علمكم. عندكم هذه دير 4 ملايين و500، هذه في ال marron. السعر تاعها، عفوا، les dimensions تاعها 1 متر 60، متر و60. خدمة هايلة هايلة finie ما شاء الله. هاي لكم خوتي على اليمين. على اليمين وش فيها؟ فيها واحد، زوج، ثلاثة، أربعة les étagères plus le bas، خمس طبقات. على اليسار وش فيها؟ فيها étagère وفيها l'espace la tringle تاعكم، وايضا تحت خاوتنا فيها étagère plus un tiroir ما شاء الله. خوتي السعر تاعها قلت لكم هو 4 ملايين و500. عندكم خوتي هذه في la couleur blanche، في اللون الابيض. هذا الموديل محبوب محبوب، علاش؟ كونه simple. هذا الموديل راهو محبوب في السوق الجزائريه، راهو en bois rouge بالخشب الاحمر. خوتنا السعر تاعو هو 4 ملايين و200 برك، 4 millions 200. Les dimensions تاعو 1 متر 50، متر و50. نشوفوا المحتوى الداخلي. المحتوى الداخلي toujours système d'arrêté. واش عندكم؟ عندكم étagère plus la tringle تاعكم plus étagère plus un tiroir تحتها، الله يبارك. وعلى اليمين اكيد راح نشوفوا les étagères l'arrêté كي. عندكم trois étagères plus le bas، اربع طبقات، الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعها قلت لكم 4 ملايين و 200، 4 ملايين و200 هكذا خوتنا. كاين دوكا هذا الموديل، هذا الموديل خوتي فيه quatre portes ouvrantes، اربع ابواب منفتحه، وراح نفتحوهم مع بعض. من تحت خوتنا فيها trois tiroirs. هاي لكم خوتي على اليمين وش فيها؟ عندكم فيها trois étagères على اليمين plus le bas، اربع طبقات. في اليسار نفس الشيء، على اليسار نفس الشيء. وفي الوسط متابعينا الاوفياء عندكم فيها bien sûr تغلق هنايا، هذو كامل بالمفتاح. هذا ال portes ouvrantes. étagère وهذا l'espace la tringle تاعكم. خاوتنا السعر تاع هذا الموديل هو 5 ملايين و800، 5 مليون 800، فيها 2 مترات. نزيدو خاوتي نشوفوا هذا الموديل، خليته هو تاني كونه رائع، كونه هايل. شوفوا خاوتنا في اللون الابيض، dimensions تاعو شحال؟ متر و90، متر و90. السعر تاعو 5 ملايين و200، ولكن هايل بزاف هذا الموديل، شباب بزاف خاوتنا. نشوفوا المحتوى الداخلي تاعو، شوفوا غير اللون تاعو شحال شباب. خاوتنا maximum de j'aime. على اليسار واش عندكم؟ عندكم 4 étagères plus le bas، خمس طبقات. نروحوا الوسط تاعها خاوتنا، عندكم étagère plus هاد la tringle تاعكم اللي هنايا، plus étagère، plus deux tiroirs من تحت، ما شاء الله. نروحوا اليمين تاعها اللي automatiquement راح يكون كيما اليسار، اربعة les étagères plus le bas تحت très solide، يولوا خمس طبقات. السعر تاعها هو 5 ملايين و200، فيها 290، 1 متر 90. خاوتي كانت جولة رائعة على les modèles تاع les garde-robes. ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك. الارقام راهم كامل في اول تعليق مثبت وفي وصف الفيديو. نتمنى لكم يوم سعيد، نتمنى لكم ايضا دوام الراحة والهناء ودائما الجديد مع محل الثقه. شوفوا live شحال موديل: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 11 موديل تاع les garde-robes. تستاهلوا كل خير خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.